Marocains ont peur d'acheter des produits sur Internet. Quels sont les dangers? كاين بزاف ديال لو ريسك باش نقدر نوصل الميساج نحطوا لي ريسك على بليزيور نيفو. الوغ مون افي لو نيفو لو بلوز الفي هو الانسان فاش كيتنصب عليه يخلص انا شابا انترنت يمشيو ليه فلوس من الكونت بونكار ديالو. هذا سي البروميي نيفو. في لو ميم دوغري هو فاش الانسان كتمشي ليه ليدونتيتي فيرتوال ديالته كارت فيسبوك ديالو يبوبليو بسميتو شي حاجه خايبه تاع هذا راه ان ريسك تري اليفي وكيمشيو حتى هو صعيب. دابا في لو نيفو لو موان لو دوزيام نيفو هو فاش الانسان يلي جوست ان بو ديسو من لا كاليتي بار ان اشا ا ديستونس يشري مثلا شي صباط يشري مثلا نابورت كال برودوي كتكون لا ميديوكريتي كيكون لا كولور لا تاي il est un peu déçu. المهم c'est un risque aussi à mon avis هادو هما لي دو ريسك. دابا اللي نبغي نقول واش هاد لو ريسك هذا كاين في الويب ولا كاين حتى في الموند ريال. راه كاين حتى لو ريسك راه الناس كيتنصبوا عليهم حتى في كنسمعوا كل نهار تنصب هنا دي مانيير انجينيوز كاع. دابا باش تعرف لو نيفو دو ريسك واش كاين حتى في الكوتيديان ديالي وديالك. ملي كتمشي للريستورون كتجبد لا كارت بونكار ديالك كتعطيها لو سيرفور كيمشي يديسباري واحد 2 مينوت ولا 1 مينوت كيعاود يرجع لك يعطيك التي بي او. انا راه سان تري تري غرو ريسك. داك لو في ديال باش مشاو غبر راه يقدر ياخذ لي نيميرو دو كارت بونكار راه مشى لك كلشي. اون توكا سكو جو دير هو دابا حنا كاين داك الفوبيا من الويب والباز ديال راه كاين مشاكل اكسيتيرا. لا راه هادشي كاين ولكن فو با دراماتيزي علاش لان راه حتى المشاكل كاين في الواقع. لا بروف هو غادي نعطيك لا كومباريزون ديال الطياره والطوموبيل. فاش كنبغيو نطلعوا الطوموبيل نورمال فاش كنبغيو نطلعوا الطياره كنتفكروا الله ونبداو الدعاء كاين اللي كيسلم كاع كاين اكسيتيرا. وهذاك الشيء كيضحك مي سي لا رياليتي. لا بروف شنو اللي بغيت نقول هو لي ستاتيستيك ديال لي زاكسيدون لي بلو غراف ولا الكثار راه كاين في الطوموبيل. يعني لو موين لو بلو سيور راه هي الطياره. اي بورتون راه المهم راه بحال لو ويب سي بلو سيور كو لا رياليتي. سي سكو جو فو دير. Comment faire pour payer en ligne? ديجا ما خصناش نخلطوا نشريو في انترنت ونخلصوا بار انترنت. نقدروا نشريو في انترنت بلا ما نخلصوا. نعطيك ان اكزومبل كي مارش تري بيان في المغرب هو جوميا. كنشريو سور انترنت اي اون باي على ليفريزون. كاين لاشا بار انترنت يعني فاش كنخلصوا ديريكتومون بار انترنت. دابا نعطيك ندخل معاك في الديتاي. دابا كاين بليزيور مود دو بايمون. تقدر تشري بار انترنت ودير سوا مثلا غالبا لي بلاتفورم كيعطيوك لو شوا ديال لو مود دو بايمون. تقدر دير على ليفريزون تقدر دير مثلا بلي ترونسفير دارجون بحال وافاكاش تقدر دير بار فير بونكير. يعني سي دي ترانزاكسيون كي سفون بلا ميثود كلاسيك ولكن سي ان اشا بار انترنت. اللي معروف بزاف ولا اللي واقع السؤال اللي بغي يقول هو لو بايمون بار انترنت. هنا يسو في بار سوا بار كارت بونكير سوا بار باي بال. سي اون ترانزاكسيون اللي كيدوز 100% بار انترنت. اي لا ليفريزون بيان سور كيدوز من بعد سوا سي ان سيرفيس سوا ان بيان. Et quelle carte il faut? Ça dépend en fait de la plateforme ou l'international ou la nationale. Il y a plusieurs types de cartes. La carte normale, classique, normalement, il y a de plus en plus de plateformes qui ciblent le marché marocain qui proposent la carte عادية تقدر تخلص بها normal. Sinon, كاين دابا في المغرب ça fait des années d'ailleurs اللي كاين une carte spécialement pour les achats internationaux. تقدر تشري بها soit des biens, soit des services, soit un billet d'avion, soit peu importe. المهم كتشري بها في les plateformes en devise. ودايور هذه فيها واقيلا شي اكزاكتومون فيها 10000 درهم انيويلمون. كارت سبيسيال كتمشي تطلبها في لا بنك. فوالا سي اون كارت بليزيور بنك كي بروبوز هذا لو تيب دو كارت هذا كتمشي تاخذ هذه لا كارت غالبا شي اون سيمين 2 سيمين كتليفر عليك كتمشي تعمرها من يعني سي اون ريشارج من الكونت بونكار ديالك وكتولي اون دوفيز وكتشري بها بار انترنت. وعندك لو دروا ديال 10000 درهم ما تفوتهاش في العام. اكزاكتومون تو بو با لو فير لان سا سباس مع نيفو ديال لوفيس دو شونج. Juste pour ne pas confondre باش ما يتخلطوش لينا parce que كاين une autre carte حتى هي في le même sens ديال لي زاشا في الانترناسيونال mais en fait c'est une carte de voyage اللي فيها حتى ل 40000 درهم. على فيت سي با بور ما نديروش لي زاشا بار انترنت مي نديروها لو فواياج. الانسان اللي بغى يسافر يخلص بها لوطيل يخلص بها بي دافيون يخلص بها سي اون كارت بحال لا كارت نورمال ولكن مديوره باش للسفر على برا تقدر دير بها ميم في لي غيشي. فوالا هادو هما لي تيب دو كارت. المقصود في الكلام هو هادشي ديال لي زاشا با انترنت ولا شي حاجه اللي هي عاديه. دابا راه كلشي ولا مكونيكتي كلشي ولا عنده انترنت كلشي ديجيتال سمارت فون. اي واحد كتمشي سا كومونس باش ما نديغرادي شي حد زعما من الكارديان راه عنده سمارت فون يعني ولا هادشي عادي. دابا اللي غادي نقول هو خصنا نزعموا لي زاشا ولا لي بون زافار كاين في انترنت لي ديل اكسيتيرا. الانسان خصو زعما يخاف والو. باغ كونطخ il faut faire الانسان ياخذ الاحتياطات ديالو ونورمالمون يا با د ريسك.